يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. عفوا يا أخي اعتذرت إليك. هل أنت أعمى أم أعينك مربوطة بالرباط؟ ألا تستطيع أن تسوق ناظرا إلى الأمام؟ عفوا يا أخي، الله عليم إن كابحة دراجتي قد تعطلت وما كانت تعمل. إذا ماذا أنا أفعل؟ ألا ترى إلى ملابسي كم وسختها ومزقتها؟ أنا أعرف أمثالك جيدا. أنتم لا تمتنعون عما تفعلون حتى يلقننكم أحدا درسا. توقف أيها الصديق، أستحلفك بالله ألا تضربني وسامحني. توقف يا رفاق، ما لكم تتشاجران؟ يا هذا خذ طريقك وأنت حتى تتدخل في أمورنا، دعنا وشأنك. كفاك قصة الزجيج، لماذا تستغل تسامح هذا المسكين؟ أنا لا أتدخل في أموركما بل أحاول النصح لكما وأريد إخماد النار التي أشعلها الشيطان فيما بينكما. يا أخي، في الحقيقة إن كابحة دراجتي كانت معطلة. حاولت التوقيف الدراجة تماما ولكنها لم تساعدني في ذلك حتى اصطدمت، رغم أنني اعتذرت إليه كل الاعتذار، ولكن الأخ لم يقبل عذري وما زال يضربني. وأنتم أيها الأولاد ألا تخافون الله ولا تستحيون؟ بدل أن تصلحوا فيما بين أخويكم وأخذتم تلتقطون الصور وتسجلون فيديو، ألا تعرفون ما هي المسؤولية التي تتوجه إلى المسلم مثل هذا الوقت؟ ألم تسمعوا قول الله جل وعلا حيث قال: وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما؟ لماذا لم يحرككم التفكر في قول الله المذكور؟ ولماذا لم يستيقظ أحاسيسكم ومشاعركم؟ إليك ونرجو أن تسامحنا. لا داعي للاعتذار، فاغفروا ربكم إنه كان غفارا. وأنتما كذلك تصافحا وتعانقا قبل أن تتفرقا. نحن الجميع نعدك ونؤكد لك بألا نعاود عليها مرة أخرى إن شاء الله. وانتشروا واشتغلوا بأموركم.